أطلقوا الكلاب علي عشان اتمزعني. شبحوني خذوني من الزنازن من البرش، سكر علي وخذوني على الزنازين، قيدوا يدي ورجلي. وبعدها لفوا في النقاب. أنا أزود من إيش أشوف فيه، أسبن الله عليهم. يعني أنا لما أنا شفته قلت خلص صار مستشهد يعني. والكل اللي راح على المستشفى ما واحد عرف منه طيب. مش شايفني بس أرفع صوتي أقول له يما أنا أمك يا حبيبي. يا نبيل أنا أمك يما. عشان يعرفني من الصوت. بديرك قادم في الطريق تحرير القدس. من الحرية الحمراء وكل مرجة إلى